أحلى وأساطيرها أجمل، فعيب خالص نمر مرور الكرام من غير ما نذكر أسطورة ميدوسا. كتير جدا عارفين ميدوسا، بل إن أسطورتها شهيرة جدا لدرجة إن هي مش محتاجة تتحكي. بس هل يا مستمع يا قمر أنت عارف كل تفاصيلها من البداية؟ مبدئيا ميدوسا ما كانتش المخلوق الوحيد المشوه اللي شعره من تعابين وملعون. ميدوسا كانت واحدة من 3 أخوات، كاهنات لطيفة وظريفة بتحرس وبتنظف معبد أثينا. اسم إخواتها ثينو ويورايلي. بس على عكس ميدوسا الغلبانة، إخواتها كانوا immortals، يعني خالدين مش بيموتوا. بتبدأ قصتنا إن بوسايدون دخل مرة معبد أثينا، ولأن من شابه أخاه زوس فما ظلم، بوسايدون مارس الحب مع ميدوسا عشان هي كانت جميلة جدا. فأثينا غضبت من اللي حصل في معبدها ده، ولعنت الجرجونات ال3 بتشويه ملامحهم الجميلة، وإنبات تعابين حية وسامة من شعر كل واحدة فيهم. بس ده ما كانش أسوأ حاجة. أسوأ مكان في اللعنة كان نظراتهم، اللي لما بيحصل اي كونتاكت مع اي حد بيتحول تماما لصخرة صماء وبيفقد حياته. اسم ميدوسا بالإغريقي بيعطي الإيحاء الصوتي لصوت الحية والوحوش، وأيضا بيدي إيحاء إن الشعر عبارة عن بريدز متجدل. متخيلين شكلها؟ حسب المعتقدات اليونانية، الجرجونات ما كانوش شكلهم بالبشاعة دي وبس، بل ساعات كانوا بيتوصفوا إن هم ليهم أجنحة ومخالب طويلة جدا وحادة، وأنياب عاملة زي أنياب الفيل الأفريقي، وخرطوم أنفي زي الخنازير البرية. في الأوديسية، ولو ما تعرفش ايه هي الأوديسية، فهي ملحمة من ملحمتين شعريتين للكاتب هومر، ولحد دلوقتي في اختلاف على وجوده من عدمه. بيتم وصف الجرجونات ان هم مخلوقات من عالم سفلي. تمام، بس تعالوا نبص على جنب تاني من القصة، او جنب تاني من المملكة. كان في ملك اسمه أركيسوس، ملك أرجوس. شاف في منامه رؤية إن حفيده هيقتله وياخد الملك منه. الملك طبعا اترعب جدا، وحبس بنته الوحيدة في قصر، ومنع أي وسيلة للتواصل معاها. بس زوس الحنين أبو قلب كبير زارها على شكل قطرات مطر ذهبي، وبالطريقة دي حملت منه وأنجبت بريسيوس. بريسيوس بقى ديمي جاد، لأن هو جزء من إله اللي هو زوس، وجزء من بنت الملك. بيمر الوقت وبريسيوس بيكبر ويكون عايز يتجوز بنت جميلة اسمها داناي. بس للأسف كان في ملك اسمه بوليدكس كان عايز يتجوزها، وبريسيوس واقف له في زوره، فعمل زفاف مزيف ودعا بريسيوس ليه وقال له: انت ازاي جاي من غير ما تجيب هدية؟ فبريسيوس رد انه عشان داناي يقدر يجيب اي حاجة، فدبسه بمهمة مستحيلة وهو عارف ان هو بيوديه لموته. طلب منه راس ميدوسا. كعادة الديمي جادز زي هيركليز اللي ممكن نتكلم عنه قريب، هما مش بيخافوا. وهكذا بريسيوس طلب مساعدة من أثينا وهيرمس. أثينا ادت له البيجاسوس أو الحصان المجنح اللي طار بيه الكهف ميدوسا، وهيرمس اداله حذاء بيمكنه يجري بسرعة جدا لدرجة انه بيكون غير مرئي، ودرع لامع جدا
بيعكس الضوء من شدة لمعانه. على كهف ميدوسا بيقابل بريسيوس 3 إخوات اسمهم دانيو، إينيو، وبامفريدو. 3 أخوات متكونين في جسم وحش واحد، بيتشاركوا في عين واحدة وسن واحد، سن جاية من أسنان. بيتمكن بطن إن هو يهزمهم، وبيدخل كهف ميدوسا وهو حاطط في دماغه إن ما ينفعش ولو للحظة واحدة ينسى ويبص في عينها، ففضل حاطط درعه قصاده ومستخبي وراه. ميدوسا لما قابلت بريسيوس ولسه هتهاجمه شافت انعكاس نفسها في الدرع، وبالتالي اللعنة اشتغلت عليها وحجرتها، وقدر بريسيوس يقطع دماغها بدون خسائر. في مصادر بتقول ان بريسيوس بعد ما رجع وقدر يجيب راس ميدوسا ويتجوز حبيبته، أقاموا احتفالات على شرف الملك. بريسيوس وهو مندمج في الألعاب اللي كانت بتحصل في المهرجان ده بالغلط قتل جده، وبكده يكون حقق بريسيوس النبوءة اللي جده حلم بيها، إن حفيده هيقتله وياخد الملك منه.